واش يا حبيبنا، ايوا كاع القطع. واش يا حبيبنا، واش يا حبيبنا، واش حبيبنا، كاع القطع. ايوا لا تكملش. ايوا واش كاع القطع. message لاصحاب الباك، انا العام اللي فوت فيه الفصل الاول جبت 6، والزاوج جبت 6، والثالث ما حضرتوش كاع. هيا الشيوخ بدوا يقولوا لي يوسف ما تجيبوش منا، هما يوميا يوسف انت الباك والله ماك جايبو. خاوتي، والنهار اللي فوتو صح ما جبتوش. الماء في ركابي، قال لي يا الطبيب عندي الماء في ركابي وفيا العطش، عندي الماء في ركابي. خلاص يا ودي يا ودي، احشم بعد، تقول له احشم يا انور. حليلي يا حليلي. نشوفه شوية برك، نشوفه نشوفه شعره. السلام عليكم يما، وش راكي؟ هاي لك ماما، ما يما. Hello, يما، وش راكي؟ Oh, I think she's frozen. She's frozen, is she? Yeah, look. Oh my god. The internet in Algeria is crap. Away. Give me a star to reach for. واللغة اللي نبغيها بزاف هي اللغة التركية. ارقاد ياشرك فاهم. Günaydın. تشكر فاهم. كاين geceler. مرحبا. شنو هي الحاجة اللي راك شاريها ومخبيها على داركم؟ كرونداري. ساطور. كاين شوف كي نمشي برا هكا، des fois je vois des filles passer، ونكون نشوف هكا في طوموبيلتي، نشوف كيفاش تشوفوا فيهم شغل طرف اللحم. كفتة الملفوف في المرقاز. والله العظيم des fois هكا نشوف هنا ريوق. problème تاع مصراني. والله العظيم كبير صغير كاع هكا. 70 سنة بعمري مازال. رانا حابين القصاص. راني هذاك ما كان. ومرحبا بكم في حصتكم عقلية. اليوم معنا واحد الإنسان phénomène، phénomène، شفتوه عاودتو عنده les chansons تاعو عايشة la vie، la série كودين ولا في هواك مع جليل باليرمو، هذا كاع الانتاج تاعو، اخر انتاج تاعو في سمانة. معنا اليوم le seul، l'unique، le phénomène ديدين كانونسيس. واحد ال principe نبوزيو على l'invité تاعنا série تاع les questions. لو كان ما نزدش في الجزائر، واش من بلاد تنزاد فيها؟ المريخ. لو كان حياتك يديروها فيلم، وشنو هو ال titre؟ العاد. لو كان عندك ماشينه تاع السفر عبر الزمن، وين تروح بها؟ نروح بها العصر الديناصورات. لو كان تقدر تبدل حاجة في روحك، وشنو هي؟ النية والقلب البيض هذا اللي راهو تاقبنا بزاف. لو كان جيت نبته، وش من نبته؟ زعتر. لو كان جيت ما كانش حيوان. دخان بلا نار. لو كان جيت حيوان. انا قرش، انا قرش. لو كان جيت غنية. خوك ترافولطا وساكن بولفار ماجونطا، نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. زين. لو كان جيت حومه. حومة ما قدرش نكون حومة، نقدر نكون قارة. لو كان جيت l'Afrique. بشكل سريع، جاهز؟ جاهز. اكثر شخص يضحكك؟ أكثر أحمد. بدي معنا. بلاصة جزائرية تنصحنا نزوروها؟ باينة نقول لك أرواح تشوفوا ورقلة، أرواح تشوفوا شوية الغيب نخل. لصالح منتخب المكسيك وهدف اول في المباراة. A few moments later. رائعة جدا. هذه الكره ناحية اسماعيل بن ناصر، تسديده رائعة جدا، جول! جيت نصادفهم صادفوني. Édition نانوك تقدم لكم التمنير. هذا وجهه. امس الخير عليكم اعزائي المشاهدين، دايما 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 حصتكم سوق نساء، موسم فيه مفاجآت بزاف، فيه حلة جديدة، ديكور جديد، ريجيمات، تيتيكات. صباح. الموضوع تاعنا، قبل ما نرحب بالضيوف نرحب بصحاباتي. انا من الجمال الى الاناقة. صب لي صب لي صب لي صب الروج هذاك اللي بقابر. أنا قرا فرحانة اللي عاودنا رجعنا على شاشة الجزائرية وان مع ضيوف جدد، حلة جديدة، ديكور جديد، مواضيع جدد. يسوق القدم نحييكم بواحد بواحد، نقول لكم شكرا. نرجع نرحب بضيوفي. على بالي اليوم حابين نقول لكم شكرا. جبنا ناس مختصين في نقول لكم شكرا. تحب طيح لي ونطيح لك، طيح لي ونطيح لك. A few moments later. Les mentalités ne sont pas les mêmes بين le nord, enfin le nord ou le sud، الشمال والجنوب. من شمالها الى غربها، من جنوبها، جمال شنوب، يا الله، جنوب والشمال والغرب تخص بلاصة على بالك. شوف الشمال، الجنوب والشرق والغرب، الى شرقها، من غربها الى شمالها الى جنوبها. وهذا وجه تاع بنادم يقابل به ربي ول هذه انا في العادة كنشوفهم يزغرتوا شغل نكمل معاهم غير هذيك اللي هذا زعما إيه. يزغرت. ضحكتوني طارت سعرا. وانتوما يلي بعثتوا لي message، هذه تاع memes، هذه من بعد ديروها في les memes. يا حليلي يا حليلي وش هذه spécial memes باش نضحكوا. انا memes نضحكوكم، لازم نضحك. كي نضحكك انا يا اخو ça fait plaisir يا اخو، صعيبة باش تلقى واحد يضحكك. كاين خوتي ما عنديش. جيت نصادفهم صادفوني. وتريولي. هذه يا خوتي قصة حب لا تنتهي. داو غير ذنوب. واش درت؟ درت والو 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 والو. Business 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 money money I mean need business. هذوك الناس تاع ال memes ديروا memes على روحكم، بصح هما واش فيها؟ معليش معليش شو هذوك الناس تاع ال memes ديروا memes على روحكم، معليش، بصح هما خلوني نلحق ال message يا تفضل احكي. خوتي، انا درت هذا الفيديو باش ما تجيش نبان الحرمة تاعي، خلوها في بلاصتها. ياسمين عندها انستغرام تاعها دير ماكياج وكذا، انستغرام تاعها دير ماكياج وكذا. Wait a minute. هذيك مانيش عارف. نجبد لك فيديو تاعك. لا لا خويا، اسمح لي اسمح لي واسمح لي واسمح. الوالدة اعذريني يا امي، ونقول للزوجة الكريمه، نحبك. المهم اوكي، البابات واليمات راهم ولاو والدراري راهم فرحانين. الحمد لله. يعس بالك، يعس اختو، يعس مرتو. انا نقول لك انسان زوجات يبعثوا لي نبلوكيهم. انا قادر نجيب ملكه الجمال تاع ملكه الجمال، مانيش قادر عندي 70 مدام انا، لبنان، الالمان كذا، من بعد واش؟